السلام عليكم اختي، كنتم لاباس عليكم بخير؟ ناس داخل الوطن وخارج الوطن، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم الغدا ديالي، غادي نعمل دجاج محمر. خليكم تشوفوا الطريقة والمقادير. هنايا نبداو على بركة الله. هنا الدجاج عندي مغسولين كما العاده. غادي نضيف لهم هنا عندي بصله والمعدنوس والقزبر والثوم مطحونين، واحد جوج بصلات اخرين مقطعين صغارين مشلضين حتى هما غادي نضيفهم لهم. والتوابل اللي كنستعملهم: سكنجبر والابزار والخرقوم والعطريه الدجاج وواحد دانون، معلقه صغيرة د الهريسه، معلقه السمن، واللي مصير غادي نديرو هذيك الوسط ديالو. بطبيعة الحال زيت الزيتون والملح كيبقاو دائما على حسب الذوق. اول حاجة نبداو بسم الله، نعملو هنايا ديك البصله والثوم والربيع، نضيفو لهم ديك العطريه، معلقه صغيرة د الهريسه، معلقه السمن اللي مصير غادي نديرو غير ديك الوسط ديالو. غادي نضيفو شوية زيت الزيتون، غادي نخلط كلشي مرة واحده. خلطوا كلشي. بعد غادي نضيفو الملح، كتبقى دائما على حسب الذوق، ما نعملهمش مالحين حيتاش الجداد مرقدين عندنا في الملح. غنديرو واحد شوية ماشي بزاف. نبداو نشربو ديك الجداد ديالنا. بسم الله. ندخلوا له مزيان ديك العطريه في الجناب. هيدا وغادي نخليوها على الصدر ديالها. غادي نجيبو الثانية. حتى هي غندخلو عليها لقامه مزيان. غادي ندخلو لها رجل هنا باش نكتفوهم. هكذا وغادي ننزلوهم على الصدر ديالو. نجيبو الطنجره باش غادي نطيبو. اختي انا رجعت معكم بعد جبت الطنجره ديالي انا عملتو في الوسط ديالها. دابا غادي نضيف لهم ديك العطريه، هاد اللقمة اللي عدلنا فيهم غادي نخويها كاملة. غادي نشعلهم يطيبوا. بسم الله. صافي هنا غادي نعملو شوية د الماء في ديك اللي خلطنا فيه، ماشي بزاف. غادي نخويلهم هاد الماء. الثمن اللي عيطوا لنا فيه هاد الجداد خليهم على الظهر ديالو. خليهم يغليو لنا شويه، عاد نضيف لهم البصل. خوتي، هنا رجعت معكم، الطنجره ديالي بدات كتغلي. دابا غادي نضيف لها ديك البصل. قلت لكم جوج الحبات البصل عملت، لان على حسب كمية الدجاج اللي عندكم. صافي، وغادي نخليها. نخليهم يطيبوا على الراحة ديالهم. والجداد كما كتعرفوا داير كيطيبوا، انا عندي متقوبين، تقلتهم باش كيخرج ديك الدم اللي فيهم، وهذه كيبقاش كيدخلوا مزيان حتى كيطيب لنا ويطيبوا لنا ونحيدوهم. بعد عاد نضيفوا الكبيده ديالنا ان شاء الله. وانتم اخوتي معنا. خوتي، انا رجعت معكم. دابا طابو ديالي، انا حيدتهم، ها هما طيبين حتى نحمروهم. وغادي ندير ديك الكبيده اللي عندي مقطعه مع ديك المريقه باش كيطيبوا. صافي، كنخليوهم يطيبوا على راحة ديالهم. بعد كنبقاو نحركوا هاد البصله باش كتعسلنا. ونتلاقاو اخوتي مع بعضياتنا. هذيك الدجاجة ديالي تشوفوا كيفاش كيجيو، تبارك الله ما شاء الله. نتمنى الى الاعجاب ديالكم وتجربوهم. خليكم في هاد الساعه، فيديو قادم باذن الله، وتبارك الله عليكم.